الناموس كان يحفظ. ومن حماريبكم عاد حفظ صالح. اسمع يا رجال، اما انك تمشي علي سلم وقبالات في بلاد يا فلا مشيتن علينا. احنا بوجهنا عندك، عطني سلم ابوك وجدك، عطني سلم ابوك وجدك. انت جيت بوجهك. ايه انت جيت بوجهك. ايه هالرجال جاي الان البيت كفلا وقبلات. ما علي من كفالك. هلا ما عليك منهم والله يحفظ. ما علي من كفالك. انا ابغى سلمك، انا ابغى سلمك. يا ابو سلمان صلوا على النبي. اللهم صل طيب اطلع ارجع خلي الشارع. طيب يا ولد طيب ارجع يا ولد شوي ارجع شفنا وجهك ان شاء الله يهديك خير. اما في المقرح مبروك. خلي شجعان لما فرحتوا فرحتوا. شجيتوه. اسمع جعلك حياه، اسمع يا ابو سلمان. يا ابو سلمان. لا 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 يا علي يا علي يا علي يا علي يا علي ولا هو جاي يا علي يا ابو سلمان ولا هو بيصبر على النبي. يا علي صلوا على النبي يا رجال. يا علي يا ابو سلمان خلي قلبك عندي. ارجع شوي يا ولد. وجينا كلبونا مع الانصار، لا المرمان ولا المسعود ولا العمر كله. اسمعنا بدويه. الحين قاعد تحيا. المدار رجال. المدار رجال. واللي تبغى عند الله سبحانه وتعالى بتعينه وتجمع عندنا يا احباب وحضان كلبونا. اسمعنا بدويه. واما الشيء اللي يخصك انت من خطا، من اديان، من امور، من وفايا، نحن نعطيها لو جينا. حن الربع ذول يحكمون فيها ويتكلمون وقدروا انسابكم اخواننا خوالي وصاي جبران مقرا حقوقنا. والمحكمة كذلك والعامل وابل احمر معنا ووادعة معنا وفي رجال من يوم معنا غير على البيت لهم حق علينا ويجملونا. جعلك الحياه جعل ربي يطول عمرك. والله اللي في دربنا في شروان ان شاء الله ما يبور فينا. ما حنقول مالك شيء. اسمعنا في وجهك بنجيب ووكل الله سبحانه وتعالى. والرجال ترى قدوه بمعنيه بيض الله وجهه. جينا همس شايبكم وشايبنا وخذنا 10 دقائق والله الذي لا اله الا هو. يوم جينا عندي من اليوم قلنا المقرح من رؤوسنا، ولما جينا في الصاله بتشوفوا وضعهم وكلامهم وعلمك طيب اللي يلومك الله يلومه. والخطا حصل، لو ما في خطا ما جينا. يعني والدك في الجنه. اسمع لا جاء مثال والحين عاد العمر طيب مسكين في اديان والخطا اللي جاء في البيت واللي فدك واللي جاك وجاء المقرح وجاء الحباب ذا الشيء اللي يحكمون فيه وباجينها بوجيها. اول يطول عمرك والسامعين. صلوا على النبي صلوا على النبي. قولوا يا الله سمعوا عند الله قولوا يا الله. يا الله ينزل البلاد والعباد. قولوا يا الله ان الله ينزل سكينته ورحمته علينا ذا اليوم. قولوا يا الله ثم عند الله ثم قولوا يا الله ان الله يجملكم يا المقرح مثل ما تجمل الرجال ذا اول القضيه. اما هي باول قضيه عندكم يا المقرح ولا هي باول القضايا. كل يوم انتم في قضيه وكل يوم انتم في